أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان
يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان
يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان
يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله